السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء النور مشتركاتي الغاليات، إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب العالمين. في الفيديو تاع نهار اليوم راح يكون وصفة تاع بروكلو. راهو موسم البروكلو، راهو ماهوش غالي، راهو رخيص. واحد الطبق بنين يسخف بطريقة جديدة واقتصادية. أتمنى تعجبكم الوصفة ونتمنى تجربوها. فقط إذا عجبكم الفيديو وقعدتوا تتفرجوا فيه من فضلكم ديروا لي j'aime، ونتمنى لكم مشاهدة طيبة. إذا نبدأ في الوصفة تاعنا على بركة الله. نقولوا بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. نجيبوا نص صدر دجاج كما راكي تشوفي، قطعيه قطع صغيرة باه نعاونوا l'hachoir كما موضح في الفيديو. نرحوه في l'hachoir تاعنا مع شوية معدنوس، لهنا عذرا سامحوني ما فهمتش واش بيه l'hachoir ما حبش يتقفل لي. كما قلت لكم نرحوه مع شوية معدنوس حتى نتحصلوا على كفتة الدجاج. هاولي وبعد ما يترحانا نجيبو نص حبة بصل مرحية وسنة ثوم، نضيفوها على هذاك الخليط تاع الدجاج. ومن جهة أخرى يكون راس الشوفلور تاعنا أو البروكلو راهو يغلي مع tranche قارص باه يقعد محافظ على اللون تاعو، وفي نفس الوقت ما يمدلناش الريحة في الكوزينة. كي يديروا له القارص ما يديرلكش هذيك الريحة تاعو اللي مش مليحة في الكوزينة. ونجيبوا رحاية البطاطا اليدوية هذه نرحيو بها هذاك البروكلو وهو سخون، نرحيوه بصح نخليوه شوية يبرد باه نزيدوا له هذاك الدجاج اللي رحيناه. نضيفوا المكونات ونزيدوا عليهم شوية chapelure ونكملوا نرحيو غير بالفرشيطه برك باه تتجانس كل المكونات هذيك في بعضها. ونزيدوا عليهم رشه معدنوس والتوابل اللي هي كركم وزنجبيل وشوية بابريكا وفلفل اسود وملح وتوابل الدجاج بطبيعة الحال. ونخلطوا كل هذيك المكونات مع بعضها ونروحوا نكوروها بهذه الطريقة. والكويرات والكفته تاع هذا البروكلو تكون شوية كبيرة، ما نديروهاش حجم صغير. هاي ليكم في الكفتة يدي شوية كبيرة، كوري direct وحطي في الفرينة ورمديها في الفرينة حبيبتي. وجيبي moule زجاجي اللي يدخل لل four، ديري كطبقه اولى صلصه عذرا الطماطم الجاهزة. هذه انا نستعمل بن عمر، اي ماهيش غالية بزاف، راهي غير 9000 فرنك فقط، يعني وصفة اقتصادية. ديريها كطبقة أولى في ال moule. ومن جهة أخرى الزيت تاعك راهو يسخن. بعد ما ترمدي هذاك الكفتة تاع أو عذرا هذيك الكفتة تاع البروكلو في الفرينة، حطيها تتقلى في زيت سخونة باه ما تهزلكش الزيت، لازم تكون الزيت سخونة. نحيها من الزيت وحطيها تنشف شوية وروحي ستفيها في هذاك ال moule فوق هذيك la sauce تاع الطماطم، وزيدي la sauce تاع الطماطم من الفوق عليها كما موضح في الفيديو. ورشه معدنوس. المعدنوس راح يمدلو بنه بنينه تهبل. وفي نفس الوقت شعلي ال four تاعك يسخن شوية، وزيدي رشه تاع fromage râpé. الاضافات حبيبتي انتي حره، تحبي تزيدي او هذاك البروكلو تحشيه بالفرماج من الداخل وتقليه. انا درته فقط اقتصادي، قلت لك ديري رشه تاع fromage râpé من الفوق وندخلوه لل four يتقراتينا. كما موضح في الفيديو. هاوليك حبيبتي يتقراتينا ونخرجوه نقطعوه ونقدموه بهذه الطريقة. صدقيني بنة خيالية. إن شاء الله يعجبكم الفيديو وتجربوه، ودمتم في أمان.